البنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ بخير. هنايا البنات كما كتشوفوا معايا غادي نشارك معكم هنايا طاكوس منزلي ساهل ماهل، يعني دغيا يوجد لك في 5 دقائق دغيا توجديه. هنا كما كتشوفوا معايا قطعت الدجاج قطع صغيرة، غنزيد عليهم نص معلقه ديال الخرقوم البلدي، غنزيد ندير نص ديال القزبر يابس، نص معلقه ديال سكينجبير ونص معلقه ديال التحميره وراس صغيرة يا راس ديال الابزار. غنزيد دانون مسوس. هنا البنات من بعد ما درت الملحة، من بعد ما درت دانون غندير شوية ديال الملحة وندير شوية ديال الزيت البنات ونخلط مزيان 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 مزيان، كنخلط ونتلاقاو البنات. هنا كما كتشوفوا معايا من بعد ما خلطت هذا الخليط نتاعي كما كتشوفوا، من الاحسن هذا تخليوه البنات حتى يبات الليل كامل عاد ديروه. انا عندي دابا مزروبه به، داكشي علاش غادي نديرو دابا بالزربه، وغادي نمشي نشحر البصله نشحرها وغنخلط المكونات معاه. خليكم معايا. هنايا البنات قسمت البصله على جوج وغادي نشلطها بحال هكايا وندير ليها شوية ديال الزيت. هنايا البنات من بعد ما قطعت البصله هانتوما غادي نخليها تتشحر مزيان وعاد نخلط الخليط اللي درتو قبيلة. البصله من بعد ما تشحرات ليا خويت هذاك الخليط وغادي نخليها هنايا حتى تشحر مزيان كلشي وغادي يطيب ليا الدجاج اللي درت ونتلاقاو. هنايا البنات الريحة البنات ما نعاودلكمش على الريحة، نخليوهم البنات حتى يبات فيهم هاد الشرموله هادي اللي درت معاكم، غادي تجي واعرة وتجي خطيرة. هنايا البنات غنخليه حتى يطيب مزيان وعاد غادي نطفيوه. الناس هادي الدجاج ديالنا راه طاب، هانتوما غادي نزيد. عندي هنايا البنات الطاكوس كان في الفريغو، عندي 3 ديال الحبات غادي نعمر بهم هاد الدجاج هذا، غنديرو هنايا وخليوكم معايا. غادي اول حاجة البنات غادي نديرها، غادي ندير هاد المطارد هذا، غادي نزين نديرو بحال هكا وندوز عليه جاقل وندير شوية ديال الدجاج، ندير شوية ديال كيتشوب، ندير شوية ديال الكيتشوب البنات، ونزيد هنايا نحك الفرماج يعني البنات بحال هكا. البنات من بعد ما درت الكيتشوب زدت عليه الفرماج هنايا محكوك، وغنبقى مستمرة بحال هكا عليهم. وقبل ما غادي نستمر عليهم غادي نطويهم تطويه عادية، يعني ديال الشكل ديال الطاكوس، نبرك عليه مزيان بحال هكا. هنايا البنات هاد اللعيبة هادي البنات هنايا وندير لها قبل ما درت هكايا المقله راه خليتها البنات، خليتها ليها راه كتسخن، غادي نديها ليه وخليكم معايا مرة. وقلت نديرهم لينا في الكوط. هي البنات كما كتشوفوا معايا درت اتاي كيطيب حتى طاب ودرت عليه اللويزه، ودابا غادي نزيد السكر ونخليه يتشحر شي شوية حتى نطلق ديك اللويزه فيه ونخلطو. خليكم معايا البنات. اللي بغى يشوف الطريقة ديال طاكوس المنزلي واعر وخطير كيجي فن وزال، غادي تلقاو الطريقة قريبا ان شاء الله على الفيديو على القناة تاعي، غتشوفوا الطريقة على القناة ديالي ان شاء الله قريبا ان شاء الله. غنحط لكم الفيديو واعر البنات، صاوبتهم دابا جاو فنين كيحمقوا البنات. الشكل النهائي ديال الطاكوس المنزلي اللي قلت لكم البنات، ديما كنصاوبوا الصراحة في الدار كيجيو واعرين. نتمنى ان شاء الله يا ربي تعجبكم الطريقة ديالتي، ساهله ماهله، ما فيهاش مطيشه، ما فيهاش الخس، يعني عادية وسهلة بزاف. نلقاو فيديو جديد ان شاء الله وشي وصفه جديدة ان شاء الله، علاش لا. يلا تهلاو في راسكم، ما تنساونيش بال like باش يبقى يوصل للناس الاخرين ان شاء الله جداد يشوفوا فيديو جديد، فيديو باش يستافدوا ان شاء الله. السلام عليكم.